السلام عليكم، اش اخباركم؟ كنتمنى من الله تكونوا كاملين في احسن الاحوال يا ربي. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله جبت لكم جديد، غادي نبدا معكم ان شاء الله في هذا الفيديو. غنحضر معكم طريقه ديال الكغاطان بالخضر والطون، كيجي لذيذ بزاف. غنبدا معكم ان شاء الله في المقادير وفي نفس الوقت الطريقة. اول حاجة هنايا عندي كمية ديال البصله اللي درتها هنايا مع الزيت، غادي نديرها كتشحر. غادي نشحروا دابا هاد البصيله ديالنا، ضروري خاصها تدبال، ونرجع معكم ان شاء الله. خليت البصله ديالنا هنايا كتشحر كيف ما كتشوفوا، وهنايا جانبا عندي نص بطاطا اللي مسلوقة نص سلقه، غادي نوضعها في الصينية ديال الفرن. غنضيف ليها واحد شوية ديال الملحة، غنضيف ليها واحد شوية ديال الملحة، غنضيف ليها واحد شوية ديال الزيت. من بعد ما سرحت البطاطا ديالنا كيف ما كتشوفوا في الصينية ديال الفرن، غادي ندخلها دابا ان شاء الله تحمر في الفرن اللي سخون من قبل، نشعلوا عليها من التحت ومن الفوق، ونرجع معكم ان شاء الله لتتمه الوصفة. من بعد ما تشحرات لينا البصله كيف ما كتشوفوا، غنضيفوا ليها دابا الخضرة اللي عندنا. هاد الكراطان هذا راه زوين وكينفعكم ان شاء الله في الطبيله ديال الفطور، ولا ينفعكم ان شاء الله حتى خارج رمضان. غنضيفوا دابا هاد la sauce tomate، نضيفوا التوابل اللي عندنا، غنضيفوا دابا الربيع، غنخليو الطون هو اخر حاجة. غادي نخلطوا المكونات ديالنا بشكل جيد حتى كتنسجم مع بعضياتها. بعد ما طابت لينا الحشوه ديالنا كيف ما كتشوفوا، غنضيفوا ليها دابا ان شاء الله الطون، كمية اختيارية ديال الطون. بالنسبة للطبق باش نقدموه، غادي نديرو اول حاجة في ال moule اللي مدهون بالزبده، غنديرو نصف الكمية ديال البطاطا. اللي بغى يدير الكراطان هكا مجموع كامل يديرو، انا غندير. من بعد ما وزعت نصف كمية ديال البطاطا، غنضيف دابا ان شاء الله نص كمية ديال la sauce مطيشه. نتمنى تجربوا هاد الطريقة في الكراطان، راه كتجي بنينه. غادي نوزعها هكا بالتساوي، ونعاود ندير نفس الطريقة بالطبقه الثانية ديال البطاطا. قاديت الكراطان ديالنا كيف ما كتشوفوا، انا غادي نزينو بالفرماج. من بعد ما درت طبقات، طبقه اولى ديال البطاطا وطبقه ديال la sauce، تبقاو غاديين بهاد الطريقة حتى كتكملوا الكمية كاملة اللي عندكم. كتزيين انا غندير شوية ديال الفرماج، وعندنا حبيبه ديال الزيتون، والتزيين تيبقى اختياري. ندخل الكراطان ديالنا يطيب، ونرجع معكم ان شاء الله في الشكل النهائي. راه كلشي طيب، غير يذوب الفرماج ويتحمر ونرجع معكم. رجعت معاكم في الشكل النهائي ديال الكراطان ديال اليوم. شوفوا ما شاء الله كيفاش كيجي، تيجي محمر وكيجي بنين. نتمنى تجربوه. غادي نقطع معكم دابا واحد الطريف باش تشوفوا كيفاش كيجي من الداخل. وفضلا وليس امرا، ما تنسونيش من الاشتراك في القناة، شاركوا فيها وفعلوا الجرس باش توصلوا بكل ما هو جديد. وشكرا لكم على الدعم ديالكم وعلى التشجيع ديالكم. نتلاقاو في فيديو قادم بحول الله. مع السلامة.